Bonjour tout le monde. Euh, C'est une finale. C'est une finale, ça veut tout dire. Très simple. Je pense que mentalement, tout le monde il est conscient qu'une finale, ça reste dans l'histoire de chaque joueur, de chaque entraîneur, de chaque pied. Et on est très conscient de ça. On a abordé les jours après le match de la demi-finale avec beaucoup de responsabilités, comme on a l'habitude de le faire. Beaucoup d'amour pour le pays, comme on a l'habitude de le faire, pour le représenter le mieux possible. Bien évidemment, avec beaucoup de concentration, mais avec beaucoup de lucidité. Et on est très confiant, très déterminé, comme je le dis toujours, avec beaucoup de respect pour l'adversaire, comme on a l'habitude de le faire avec tous les adversaires, pour remporter le match de demain, Inch'Allah. السلام عليكم بعدا. حنا في حالة جيدة الحمد لله. كل شيء إيجابي في الجروب. كنوجدو مزيان وكنتمناو خير إن شاء الله. على الهدف اللي جينا على قبله هو الفينال إن شاء الله، وكنتمناو خير وإن شاء الله نديو. On se méfie de tout et de rien. Le football, on, on se méfie pas de simplement de l'adversaire, de Madagascar. Chaque match a son scénario, comme je le dis toujours. Chaque match a ses propres points forts et points faibles. Et je pense que des matchs pareils, dans des compétitions pareilles, les détails font la différence. Et on est trop méfiant, mais aussi trop confiant. Je pense que demain, on va aborder le match comme on a l'habitude de le faire. Je le répète une autre fois, on respecte tout le monde, y compris le Madagascar. On est une équipe très modeste qui respecte tous les adversaires. Et on sait que pour gagner un match, il faut être à 100%. أو بكل صراحة يعني قبل كل شيء ومن بعد كل شيء احنا محترفين، والاحتراف عنده مزايا وعنده خصائص ديالو. فكنظن فاش كتكون كتجهز مقابلة ديال لا فينال تمثل من خلالها البلد ديالك. هاد الصعوبات اللي دازت كاملة، هاد 7 أسابيع ديال 8 أسابيع، حنا بدينا كنجهزو. أنا بديت كنجهز مع اللاعبين اللي كانوا من قبل، هادي من شهر 10 ديال السنة اللي فاتت. كنظن ما يمكنش الإنسان أنه ما يكونش يعني مسؤول وما يكونش عارف بالقيمة ديال شنو تدار ولا شنو خاصو يتدار. بأنها كما قلت اون فينال كتعطيك ان تيتر، يعني 90 دقيقة. من بعد 90 دقيقة يا إما كيكون تكتب لك لو تيتر أو ما كيتكتبلكش لو تيتر. فكنظن بأن الكل واعي بهذه المسؤولية. التحضير دار مار كيف ما اون لابيتود لو فير دائما، وحنا على أتم الاستعداد إن شاء الله الرحمن الرحيم باش نضحيو بالغالي والنفيس سور لو تيران في أرض الملعب بوندون لي 90 مينوت، باش أننا إن شاء الله نشرفوا كرة القدم الوطنية إن شاء الله الرحمن الرحيم غدا. لأن هذه حيني أنني بكل صراحة نهضر على كرة القدم الوطنية، المجهودات اللي دارت باش أن كرة القدم الوطنية الآن ولات كيف ما هي، ولات رائدة على الصعيد الإفريقي. فأولا خليني نشكر جلالة الملك محمد السادس نصر الله، لأن كل ما وصلت له كرة القدم الوطنية الآن فهي بالمجهودات ديالو وبالرؤية الرشيدة ديالو. من بعد المجهودات ديال رئيس الجامعة بكل صراحة السيد فوزي القجع، اللي كيعمل واحد نكرة كبيرة، واحد الحب كبير للراية الوطنية والسمعة ديال كرة القدم الوطنية. ولا كرة القدم الوطنية ولات يعني رائدة في جميع المجالات، لا في مجال التكوين، لا في مجال القوانين والأنظمة، لا في مجال المنشآت لي زانفراستركتور. وكنظن بأنه أكيد وفي مجالات عدة أخرى، وأكيد أنه توحي هذا الشيء هذا باش أنه حتى من خلال النتائج هذه يكونوا النتائج، أو ضروري يكونوا النتائج. فكنظن على أن الحمد لله كاينة مجهودات كتبذل كثيرة، ولا كلي د لا ريوسيت ديالها ولا المفتاح ديال هذا الشيء هذا كامل فهو
الحب الكبير اللي عندنا للراية الوطنية ديالنا، الحب الكبير اللي عندنا لكرة القدم باش اننا نطوروها. كنظن كل واحد كيعمل في المجال ديالو بهاد الخاصيات هذه من اجل ان كرة القدم تكون رائدة وتبقى رائدة. هذا عمل تدار هذه 15 سنة، بدينا كنجنيو الثمار ديالو، ولكن ما شبعناش. كنظنش بان الناس الان اللي يمكن له يساعد باش هاد السكة، باش هاد القطار يبقى غادي في هاد السكة ديالو، حتى واحد ما شبعان. بالعكس كل ما كنوصلوا لشي حالة او لشي هدف او لشي نتيجة الا انها كتحفزنا اكثر باش اننا نمشيو نمضيو قدما في هذا الاتجاه هذا. ف مرة أخرى شكر كبير لجلالة الملك نصر الله، وشكر كبير للناس اللي تيشتغلوا على رأس الجامعة والأعضاء ديالها، وشكر كبير لكل من ساعد في تطوير كرة القدم، لا من لاعب أو من مدرب أو. هذا من ناحية. من ناحية السؤال الثاني ديالكم، كنظن أن الكعبي أكيد كان لاعب كبير موهوب، من بعد من خلال الشان بين على الكفاءة ديالو، ومن خلالها فتح لراسو مجال وآفاق كبيرة. كان اللاعبين كذلك آخرين كساسوا في النسخ بجوج اللي كان حرز عليها المنتخب الوطني، كان رحيمي. كاينين لاعبين كثار الآن الحمد لله، كذلك عندنا لاعبين كنلاحظوا بأن المليوي الحمد لله غادي على نفس الحذو. كاين لاعبين كثار حريمات، كاين لاعبين كثار اللي المجموعة كلها الحمد لله فيها الخير. وإلا وصلنا اليوم للنهائي، فوصلنا للنهائي بلا كاليتي انديفيدوال اللي كتدخل في قالب ديال لا كاليتي كوليكتيف. ف نتوما كتعرفونا، حنا ماشي اول مقابله الحين، وكتعرفوني يمكن دابا الحين طالعت في تقريبا ما يقارب 14 15 سنه في التدريب. فكنظن على ان من الخصال ديالنا وبينا عليها من خلال هذه المقابلات كامله بان ما كنصغروش اي احد، لان كنا عارفين بان احترام الخصم هو احترام لنفسنا. واللاعبين اللي موجودين فهم لاعبين عندهم من الخبرة ما يكفي، من النضج ما يكفي، من الحب والرغبة في النجاح ما يكفي. المنسوب ديال الرغبة في النجاح وفي الفوز كاين عالي كبير عند هذه المجموعة. فكنظن على أن هذا الخطأ أكيد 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 بعيد علينا كل البعد أننا نوقعوا فيه. مرة واحدة أخرى مدغشقر منتخب منتخب محترم، منتخب جيد. مكاينش شي فريق كيوصل النهائي بصدفة، خصوصا في بطولات من هذا الحجم. إلا وصل النهائي لأنه كيستحق يوصل النهائي. مقابلة ما تكونش سهلة على الطرفين، غنديرو كل شيء باش إن شاء الله تولك في الجانب ديالنا إن شاء الله الرحمن. Concernant la deuxième question, je pense que c'est vrai qu'on a un avantage parce que notre compétition est meilleure, ça c'est sûr. Mais ça veut rien dire. Demain, les 90 minutes, c'est tout à fait différent. On sait que la motivation il joue son rôle. On sait que la forme du jour joue son rôle. On sait que le côté technico-tactique va jouer son rôle. Mais on sait aussi que le côté physique va jouer son rôle. Et je pense que l'attitude des joueurs vont faire la différence. Encore une fois, je vais le répéter, on entame le match sans aucune arrogance. On est trop modeste. C'est d'ailleurs notre point fort. On respecte toutes les équipes. On sait que ça va être une bataille. C'est une bataille. Une victoire, ça s'arrache, ça se donne pas. On est prêt pour ça. Quand on a battu le RDC, il fallait encore jouer des matchs très très durs. Il fallait voyager aussi. C'est pas évident. Le voyage, il est très fatigant. On est la seule équipe qui a voyagé dans les trois pays. On est parti, on a commencé ici, au Kenya, on est parti en Tanzanie, après on est parti en Ouganda. Je me rappelle, le voyage de l'Ouganda n'était pas facile du tout, on est rentré à 2h du matin. Et là, on est revenu ici, on est le seul club qui a fait ce tour-là. Mais ça nous donne que plus de détermination et de volonté pour supporter les difficultés et pour finalement réussir à remporter le trophée. Le match de la RDC, c'était un match très très difficile, c'est vrai, contre une équipe
très très forte sur tous les plans. Le match n'était pas facile du tout. Et quand on a battu l'RDC, c'était une phase, une station qui nous permet de passer à une autre station plus difficile et avec une méfiance, une confiance et une détermination de plus. Parce que le chemin n'est pas facile pour arriver en finale dans un championnat pareil. Jamais les stations ils sont faciles, jamais les matchs ils sont faciles et on est conscient de tout ça. Merci. السلام عليكم. الأهمية الأولى هي فخر الانتماء، أنك تنتمي لهذا البلد وتلبي راية الوطن. والحمد لله حنا واجدين باش آه، واجدين باش ناخدو هذا اللقب إن شاء الله ونرجعو به البلاد ديالنا، وهذا هو فخر الانتماء ديالنا. ضربات الجزاء كتبقى ضربات حظ، وحنا الحمد لله عندنا لاعبين خبرة اللي كيلعبوا في الشامبيونز ليغ والكونفدرالية، بحال ربيع مليوي مهري، الدراري ديال بركان ديال لافار ديال الرجاء، اللي عاونونا عندهم اكسبيريونس كضربوا مزيان. كل واحد كيختار الجهة اللي يضرب فيها وكيجيب الله التيسير الحمد لله. وبالنسبة للمقابلة ديال غدا إن شاء الله كنوجدوا لها ايطاب بار ايطاب بالمعلومات اللي كيعطينا الكوتش. فبكل صراحة هي التدريب الخاصة كانت في الأسبوع الأول لما جينا قبل من المقابلة ديال أنغولا. من بعد كانت تدريب كذلك خاصة من بعد المقابلة ديال أنغولا، لأن كان عندنا أسبوع إلا تذكروا. فبعد المقابلة ديال كينيا ما بقاوش تدريب خاصة. بكل صراحة كنخدموا فقط بذكاء على يعني استرجاع الطراوة البدنية، لأن إلا جينا نشوفوا درنا عملية حسابية لقاو بأن لعبنا تقريبا في واحد 6 المقابلات على ما كنظن في 26 يوم معدل أو 25 يوم معدل 4 مقابلات كل مقابلة كل 4 أيام. فكنظن في حالة بحال هكا كيخص التعامل يكون بذكاء، فقط استرجاع الطراوة البدنية. أي حاجة كنخدموها سبيسيفيكمون ولا شي حاجة خاصة كنخدموها من خلال لي فيديو، من خلال لي زاناليز، من خلال يعني أشياء بحال هكا، من خلال حديث فردي مع اللاعبين، إظهار نقاط القوة نقاط الضعف، إظهار الأشياء اللي كانت إيجابية، الأشياء اللي كانت سلبية، الأشياء اللي يمكننا نطوروها. فالعمل كيكون في هذا الاتجاه هذا أكثر من سور لو تيران، لأن إلا جينا نخدمو شي حاجة سور لو تيران في هاد الظروف هادي فغنكونو كنحكمو على اللاعبين باش أنهم ما يقدروش يتحركوا في خلال 90 دقيقة. كنظن هذا هي لابروش اللي خدمنا بها واللي عطات الحمد لله الأكل ديالها. سبق لي وذكرت من بعد المقابلة الأخيرة بأن كان واحد العياء عند اللاعبين، لأن أشياء عادية، أنه كثرة المقابلات كذلك كثرة الانتقالات والسفر، كذلك اللاعبين اللي ماشي في وسط السنة باش عندهم واحد اون باز اللي تسمح لهم انه يهزوا هاد لاشارج ديال هاد المقابلات كاملة ولا ديال هاد التعب كامل اللي كنصادفوه. لاني مرة واحدة اخرى كنشكر الرجال كتير على القلب ديالهم والروح ديالهم، على انهم كيكومبونسيو بكل صراحة هذاك الحب ديالهم ديال القميص، الرغبة ديالهم في الفوز، الرغبة ديالهم في تشريف كرة القدم الوطنية. الأمور ما كانت سهلة بتاتا، ولكنهم دائما كانوا عند حسن الظن، مشكورين من هذا المنبر هذا. ضروري كنشوفوا المواقع التواصل الاجتماعي والاحتفالات والناس كيفاش فرحانين بينا الحمد لله، وكنتمناو ان شاء الله غدا نزيدو نفرحوهم باش نجيبوا لهم اللقب الثالث ان شاء الله للمغرب، و ان شاء الله نجيبوا لهم اللقب الثالث للمغرب ونكون نزيدو نفرحوهم اكثر ونكونوا فرحانين كاملين، وهذا هو اللي كنتمناو ان شاء الله. Personnellement, pour moi, le fait de gagner la CHAN, c'est un titre qui va rejoindre les modestes titres que j'ai. Euh, Ça prouve aussi que c'est une récompense d'un travail acharné, avec beaucoup de volonté, avec beaucoup d'abnégation. Un travail dur, surtout quand personne ne regarde, comme on dit. Et ça fait toujours. C'est pour ça qu'on est là, c'est pour ça qu'on travaille, c'est pour
pour arriver à des moments pareils, qu'on puisse jouer une finale et qu'on puisse remporter un titre qui va se rajouter dans l'histoire du football marocain et qui va se rajouter dans le CV de l'entraîneur. C'est tout simplement ça. شكرا على السؤال. فأكيد بأن كيف ما ذكرتوا كرة القدم الوطنية والتمثيلية ديالها في الشان فهي ماشي ثانوية، أن كيف ما ذكرتوا عطاتنا لاعبين كثار من قبل اللي أتتوا المنتخب الوطني الأول. كنظن أي لاعب كي يكون عنده الشرف باش يحمل القميص الوطني ويدافع عليه كما تنقول دائما فهو تشريف وفي نفس الوقت تكليف. فدائما كيشوف من خلال هاد المشاركة ديالو مع المنتخب كيف ما كانت الفئة ديالو، منتخب محلي، منتخب أقل من 20 سنة، أقل من 23 سنة، أقل من 17 سنة، فيكون حافز ليه باش أنه يفكر يترقى ويصعد في لي كاتيجوري ويوصل للمنتخب الأول. فهذا الحلم ديال كل واحد وحلم وحق مشروع كيستلزمو العمل والثبات على الهدف، كيستلزمو الإنسان يقلب يخرج راسو من لا زون دو كونفور ديالو، يحاول يقلب على لا زون دو بيرفورمانس باش أنه يحاول يولي كيتقن العمل ديالو، يحاول أنه يعطي كل ما يملك باش يكون دائما متميز ويكون دائما عنده حسن تشريف القميص الوطني. فأكيد أن التحفيز دائما موجود من أجل يعني pour rejoindre l'équipe nationale.